اسم شاكر مازيغ، المسؤول التقني على الضيعة الفلاحية المتواجدة بسوق ثلاث الغرب. المساحة الإجمالية 150 هكتار، 72 هكتار ديال الحوامض. قبل ما نتعرفوا على شركة السويت كانوا عندنا بعض المشاكل بحال في السقي، بحال الأمراض، بحال شكل الفيماجين، بحال شكل لاموش بلونش. وملي تعرفنا عليهم بقاو ياخذوا داك الشيء ديال الصور عبر الأقمار الصناعية وكيتبعوا معنا، وداك الشيء اللي تنستاشروا معاهم وداك الشيء اللي قالوا لنا كنخدموا به. ودابا راه غادا ان شاء الله الضيعه في تحسن. هذا التطبيق سهل علينا بالنسبه للمساحات المزروعه على حساب السقي، واش نزيدوا في عدد ساعات السقي ولا نهبطوا من عدد الساعات ديال السقي. اهم حاجه اللي كاينه في هذا الشيء كامل هي واحد المهندس زراعي كتوفروا لنا شركه السويت كيتبع معنا الحاله الصحيه ديال الضيعه الفلاحيه.